مع حركة الفايب. يلا يا سلام يا سلام عليك. دكتور شبعت؟ لا بعد هني ام ابراهيم مبدع وياهم. طالع صيدوه حق ابو فواز. احنا بس علشان نساعدكم، مو ترى ما عندنا ناكله هذا. انا ابو فواز عشان لا ياكل. اعطاني الجرين لايت، قال لي عندك اياه. يلا عندك اياه. كفو الجامري دكتور. شوف هذا المكنه اخطا وين هذا؟ اي والله طالع كبار فيه وايد. هاي طشحاته. شوف المكن. شوف المكن. كفو بطل. يلا انتقل شبك لورا طالع يا جماعه. طالع الصيد هنا. الحين شنو عاد الوضع؟ شوف الوضع. شوف جاملي. سلام. قام يخمط بدينا ثنتين الجاملي. بس فلوس يا حسين. بس فلوس. يا جماعه اليراد مو طبيعي. ترى صيدته وناسه تصدق. اي والله صيد. ثلاث الفير. ريحتي كلها الوفره. مزرعه ابو فواز. شوف شلون صاير علبة الشام. شوف الله يا شباب. شوفوا اليراد بفيلكه اليوم الجمعة 21/2/2020. شوفوا اليراد وعلى البحر. شوفوا الأسراب. شوفوا أسراب. الأرض ما تبين. سمعوا صوتهم وشلون يطيرون. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله. والله عجيب. لا إله إلا الله محمد رسول الله. شوف الأرض كلها يراد. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم يوم الجمعة الظهر في منطقة دخيرة. شوف الجراد تسرب حتى إلى منطقة دخيرة على البحر. ما شاء الله سبحان الله. الله يستر بس. شوف هذا بحر دخيرة. واحنا الله يسلمك جايين وتفاجأنا بأن أسراب الجراد
في البلد. Ricosa mereka. Lo carro, lo taxón. Веревку не отпускайте. Сразу снимай. Сразу снимай, все. Опа. Сука тупая, блядь.